بتاعتك ايه؟ ياسر يا ريس. خد ال 100 جنيه بتاعتك ايه؟ ايه ده؟ 100 جنيه انت بتهزر ولا ايه؟ ليه يا عم في ايه؟ ايه اللي ليه في ايه؟ اكن انا ابقى شغال 12 ساعه عشان في الاخر تيجي تديني 100 جنيه؟ 100 جنيه يا عم انت بتهزر ولا ايه؟ الحال واقف اعمل ايه يا ياسر؟ انا مالي ومال الحال واقف ولا شغال؟ انا راجل جايب اليوميه. 100 جنيه مين بياخد 100 جنيه؟ انت هو انت بتتكلم عيل صغير يا عم؟ انا عندي بيت وعندي دنيا يا عم. 100 جنيه تعمل لي 100 ايه؟ جنيه عادي اهو. يا عم ما تقوليش الراجل يا عم الحاج، انا ماليش دعوه بالراجل، انا راجل شغال عندك دلوقتي، هو ياخد 50 ياخد 100 ما ياخدش هو حر، لكن انا راجل شغال بيوميتي، تيجي تديني 100 جنيه اجيب بقى ايه؟ انت بتهزر. ايه ده يا ابني؟ الراجل بيقول لك النهارده الدنيا مريحه معاه، استحمله يا عم ونقف جنبه. يا عم انت مالك انت يا عم خالد؟ يا عم انت شغال زيك زي انت راضي انت بال 100 جنيه ارضى بيها، انا مش عجباني، انا اقل من 200 جنيه مش واخد، انا بقول لك اهو. هتجيب يا عم 200 جنيه ولا لا؟ شوف يا خالد بلا يشوفه ولا يشوفني، بقول لك ايه، انا مش عاوز حاجه بس عليا النعمه من نعمه ربي وحط داخلها لك تاني، وابقى اشبع انت بقى بال 100 جنيه. اوعى يا عم ولا اهدى ولا تهداش، اوعى يا عم.